يلا يا حسين يا حبيبي على الشغل بقى، انت كده باي باي، يلا بقى انتخى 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 للصبح. هذه المرأة تمثلنا جميعا. يعني مش هنقول نص ستات العالم، لا ده كل ستات العالم احنا نحب ننتخى، نفضل مأنتخين لحد ما الوقت يجري بينا، وهوب نقوم بقى نفرك البيت كله. العيال تروح المدرسة وبابا يروح المدرسة، واحنا نبتدي بقى ايه، تنفيض وترويق وتلميع وكل اللي قلبك يحبه، وكله بننجزه ساعة يا جماعة وتلاقونا خلصنا. كلنا بنحب ننتخب، دي حقيقة والله. يعني احنا نحب معظمنا يحب ايه، اللحظة الأخيرة، ان احنا نشتغل في اللحظة الأخيرة، نلمع وننظف ونعمل كل حاجة كل حاجة كل حاجة. المهم الأنتخة بقى بتاعتنا يا جماعة، مين مننا مش كده؟ حلو قوي الكروشيه اللي معمول دوت، اغمن عليا على طول هتغمن عليها دي. كل دي مواعين عسل، انا بموت فيها وبموت في روتيناتها، وهي جميلة جميلة جميلة، وما شاء الله عليها منظمة على فكرة. هي بتشتغل على صفحتها وفيديوهاتها بقى، في كمان فيديوهات لميك اب وحاجات حلوة قوي. فبجد هي تجنن تجنن بجد. بصوا حتى الاكل، شكل الاكل بتاعها شبه اكلنا، حلو قوي الحاجات الكروشيه اللي هي عاملاها دي. جايب اكل، يا لهوي يا تعبك يا تعبك وشقاكي. قاعدين جات لهم رساله ماما جايه، لا ده وهدات فلازم نظبط الدنيا. الوداع يا حبيبي، كل واحد فينا يخش يشوف اللي وراه ايه. دخلت بقى على الحمام وظبطت الدنيا. جايين ضيوف يا جماعه، جايين ضيوف يخشوا الحمام يلاقوا الحمام مش نضيف. بصراحة هي حلوة قوي وبتعجبني أفكارها. هنا بقى جوزها دخل الأوضة التانية ظبطها، علشان في ناس هتبات يا جماعة، فهيظبطها بقى، هما بيظبطوا البيت مع بعض. والفيديو دوت أكبر دليل إن التعاون ده شيء أساسي، إن أنت تساعد مراتك، ده حاجة حلوة جدا وحاجة جميلة جدا ومبهرة. هنشوف مع بعض في الفيديو برضو إن هو بيساعدها في كل حاجة، مش بس إن هو عشان بيفهم مثلا في النجارة أو إن هو يركب أوضة أو يعمل أوضة، لأ بيساعدها حرفيا. ف إن أنت إيدك تبقى بإيد مراتك، والتعاون ده شيء جميل جدًا والله، وبيفرق في نفسية البيت. بيحسّس الزوجة قد إيه إن جوزها حاسس بيها ومراعي إن هي بتبقى تعبانة، خصوصًا لمّا تكون الزوجة بتشتغل. ضغوطات الحياة كمان دلوقتي خلّت معظم الرجالة ما تقدرش تعمل كده، بس والله العظيم لو شربت كوباية الشاي بتاعتك أو النسكافيه ونضّفتها وحطيتها مكانها، عندنا إحنا بالدنيا. بُصّوا هنا بقى بيساعدها زي ما قُلت لكم كده، ويخش يروّق الأوضة ويضبّطها وما شاء الله عليهم بجد هم يجننوا. قعدوا جات لهم رسالة لأ ما حدش جاي بعد التعب ده بس أهم حاجة إن البيت اتضبّط. بُصّوا بقى هنا بقى ما فيش حد جاي، بالراحة وبهدوء قامت من مكانها كده ضبّطت دنيتها. ف زي ما قُلت لكم أو عايزة أقول لكم البيت اللي بيبقى نضيف دوّة بيغيّر النفسية جامد جدًا، بس إحنا برضه بنحب اللحظة الأخيرة يا جماعة. إحنا نساء المرأة اللحظة الأخيرة.